سيدي، السلام عليكم الناس الكل. رانا بالله سامحونا، عودنا الفيديو خاطر الناس الكل قاعد تكتب من لوطة الصوت راهو الصوت مش واضح. ان شاء الله تو الصوت راهو واضح. المهم حبيت نقول راهو الفيديو برشا ناس تستنى في بيان وفي فيديو اليوم، ما قالوش بيه مش البارح. برشا باجات هبطت البارح راهو على الاجتماع ولا كذا، احنا ما هبطناش، عملناها مفتعلة، معناها درناها اليوم مقصودة. هي مش برشا باجات والله مسيبة العالم كله، ولا هي بالناس تاع التنسيقية. التنسيقية باهية، التنسيقية تبيع، التنسيقية تشري وباعت البلاد. من وين يبيعوا في البلاد يا اللي تبيع في البلاد؟ بالله خلينا نحكي معاكم، هو normalement ما نردش ليكم، لكن بالله خلينا نحكوا مرة هيك يا اخي. احنا تحكوا معانا رانا الناس، انا نحكي على الاقلية هذا اللي راهم اللي يعملوا في الخور نتاعهم الواحد. احنا رانا ناس متطوعين وماناش عاملين مزية، نخدموا في بلادنا، نخدموا في تطاوين هذه اللي متلفت لها حد عندها مش 60 عام، 100 عام متلفت لها حد. قلنا رانا بنخدموا بلادنا. فما ناس هذا واضح راهو والله، حتى الناس اللي عرضونا في الشارع ونحكوا وياهم يقول لك راهو خويا واضح ناس مأجورين، راهم ناس يا خويا شو ثبتوا منهم بالله، لنا حزب لنا وصالح صالح انا وحزب يخدم، ولا لنا برنامج يريق. والله الصوت هذا مانيش عارف انا الصوت واضح ان شاء الله، واضح تو مانيش عارف. المهم بالله قيلوها التنسيقية، قيلوها سيبوها، راهي والله احنا رانا ما حاسبينكم، وهم اربع كعبات راه عارفينكم، راهو ممكن تخدموا لصالح ناس وفما احزاب ما حاجتهاش بتطاوين تنجح، وفما زاد فما برشا ناس ما حاجتهاش تطاوين تنجح يا اخي. فما ناس يقول لك يا اخي تطاوين شنو هي؟ تطاوين تو بتولينا احنا تو هي ولت الرخ لا وبتطلب حقها وهم طلعت لنا تطاوين، وتطاوين حياة عمرها باركه. لا مش باركه يا سيدي، عندها رجاله وعندها ناس، عندها رجال وعندها نساء وقفت لها وباش يوقفوا لها. المهم نفوتوهم يا اخويا، نفوتوهم الناس هذا، وبالله اقعدوا نحو علينا حتى شبع ذنوب، اقعدوا بالله يلهوا بينا. المهم احنا يا سيدي اليوم حابين بالله نوضح حاجة اخرى. كلمة الرخ لا راي ما تعنيش راهو زاد الحل، لا الرخ لا ما نرخوش صحيح وما رخين، وبشهادة الجميع والناس هاي تعس وما رخين بحول الله، ما رخين ينسوه برشا ناس الرخاء. اما زاد ما هيش ما تعنيش مش الحل. لا مثلا يا سيدي احنا سي رئيس الحكومة هذا قال لك يا خويا احنا هذا يا خويا ناس عاملين لنا ارقام blocage وعاملين لنا الطلبات هذا blocage، راهم ما فيهمش. باهي يا سيدي واني شباب ونحب نخدم الشباب يا خويا. يا سي الشاهد انت ماك شباب وتحب تخدم الشباب، حتى احنا شباب، انت شباب واحنا شباب. هيا يا سيدي نفضوها سهلة. هذا اهل تطاوين راهم ما همش ناس معناها هوك اللي تصور مزمتين وقشطه لا لا يا سيدي، هذا ناس يحبوا يلقوا حل. قلنا يا سيدي 1500 واحد اتفقت عليه هذه جميع النقاط، راه مش تنسيقية هذه، راه تقرر راه جميع النقاط نتاع الاعتصام اتفقوا اللي بالتصويت وبكل حد جاب نوم برقم من عنده كل شيء. خويا راهو 1500 واحد في الصحراء، 1500 موطن شغل في الشركات، و3000 في البيع، و100 مليار تتصب كل عام الفايدة التطوية، من غير ال 64 نقطة اللي جابتهم، من غير ال 64 نقطة اللي جابتهم الحكومة. باه قلنا يا خويا باش رئيس الحكومة قال لك شباب وشباب، واني نوقف مع الشباب واني مخي شباب يا خويا، حتى احنا مخاخنا شباب يا خويا. جيب لنا ها جيب لنا. وقال لك فما تبقى لجنة من التنسيقية، تبقى لجنة هذا تراقب الحاجات هذه. وتعطي مشاريع ديما، فما مشاريع بتنعطيها لصالح الجهة. يا خويا هاتوهم. المهم اللي حبيت نوضحه، راي التنسيقيه مش معناها صحيح وفيه كل شيء، انا تفاهموا على برنامج والتنسيقيه بتمشي على الروح وكل شيء. لا، التنسيقيه باش تبقى، وباش تبقى كلمة الرخ لا، وما همش رخين. اما فما برشا ناس، فما كعبات، هم مش برشا ناس، كعبات فيهم حتى تو قاعدين يكتبوا، والله نقرا فيهم، انا ندير ونقرا. حاجتهمش، لا ما حاجتهمش بتطاوين تهز 5000 موطن شغل، وما حاجتهمش بتطاوين تنجح بشوي بشوي، لا حاجتهم معناها كل شيء bloquer وتقيم القيامة. ما يهمنيش انا الرخ لا بهيك الغد، لا معناها حاجتهم بلغه اخرى ما تنجحش تطاوين، وحنا حاجتنا بتطاوين تنجح. خاطر ريتا اللي بيسبنا واللي بيطلع واللي بيهبط، راه والله في الاخر خلاص ولا يحقر في روحه بالسبان وبحرقان روحه بهكاك. احنا تو نخلو ريتها للوقت وللتاريخ. حتى يقولوا الشباب هوك اللي يوقفوا التطاوين جابوا لها حاجة ما اخذتهاش قبل تطاوين خلاص، وما تكلموش عليها الرجالة قبل خلاص، ما وصلتش داروا ناس قبل الحاجات هذه. مش هذا معناه نديروا احنا نتعالوا على الناس وفخره، لا اخوي، رانا احنا بحول الله بنجيبوا التطاوين حق وبنقعدوا نتبعوا ديما. ما هم قالوا حاجات تاع 60 عام راهم ما ينجموش ياخذوهم في نهار وليلة. يا خويا ناخذوهم على ناخذوا ال tranche هذه وباش نقعدوا نتبعوا. واللي ناضوا اليوم هي هذه راهي ماهيش ضربة حظ ناضت اهل تطاوين، راهو ضربة حظ يلزمك تهز فيه انت فيه انه اهبر ودير. لا لا، اللي ناضوا هذا اليوم راهم قادرين ينوضوا حتى غدوه وبعد غدوه، وديما راهم. انا باش تبدا فاهمه الحكومة وخطابي للحكومة، راه يا حكومة، راه الشباب هذا حبينا احنا العالم كله تكلم علينا، قالوا تطاوين ناس واعية، ناس تدير في مسيرات سلمية، ناس شهد لها العالم وكل بالوعي نتاعها وبالتريض وبالتربص وبالناس مثقفة. احنا باش نواصلوا معاك يا خوي، تمشي تخدم الناس اول مرة وتدير المشاريع على 64 نقطة والحاجات اللي طلبناهم هذا، وباش نطلبوا من الحكومة يا خويا تدير لنا زاده سكة train من تطاوين الجرجيس للميناء، باش تولي المصانع هنا توصل السلاح نتاعها، والفلاحه اللي تنتج البطاطا والكذا ما عادش عندها مشكلة. معناها احنا ريه ابا مش كان شي ثلاثة مطالب هذا اللي درناهم راهم هوك هم صايي ورضخنا للحكومة. احنا ماناش عاملين bras de fer راهو ضد الحكومة، راه لا لا، احنا نحبوا البلاد هذه نجيبوا لها حقها، نحبوا نجيبوا لها حق. قالوا يا خويا ما تجيبوهش، بالله نعاودها مرة اخرى، ما تجيبوهش في 24 ساعة وفي شهر يا خويا ما نجيبوهش، اعطونا هذا ومعاهم ال 64 نقطة الاولى، ورانا باش نقعدوا ونطالبوا وباش نقعدوا ونطالبوا وباش نقعدوا ديما. والتاريخ حتى يذكر الناس اللي تحط في العصا في العجل، الناس اللي تحط في العصا في العجل وما حاجتهاش تطاوين، وانت بلعي فمك يا تنسيقيه وانت مدير بالله هوك وينكم قبل؟ بالله خلينا نحكوها من الاخر، لان احنا رانا ما نخدموا كدا حد، نخدموا في بلادنا ومش مزيد، ما نخدموا كدا حد. دي وينكم يا ذكوره، وينكم؟ دي وينكم قبل ما جبتوش حقها البلاد هذا؟ راهو حق واحد ساعات راهو مخه يسكر، راه وينكم؟ تشهد لي فيسبوك وتكتك وتسب ويعنبوك وطيط وطيط، وينك قبل؟ تعالى انت، تعالى هلي برشا كعبات، والله راهم غلبوا لنا، والله غلبوا لنا. تعالى يا ولدي برا شد يا سيدي، احنا رانا لا حاجتنا لا بهذه لا بالاخرى يا ولدي، كي قلتها قبل ونعاودها تو، بابانا اللي يرد منا يا خويا، جيبوا حق البلاد هذه، تعالوا تعالوا جيبوه، واحنا رانا ماناش ابطال، خدام للبلاد هذه. المهم التاريخ بحول الله، خلوا تاريخ يذكرنا بالباهي يذكرنا بالخايب، حتى يذكرنا بالباهي ولا بالخايب. والحمد لله الحاجة اللي فرحان بها أنا باش وصلت كلمت عليهم الناس هوض وجاوبتهم، اللي الشارع كامل يعرضوا فينا أفراد التنسيقية كل، بالله راهم ما تاخذوش ليه، راهم 4 مأجورين، راهم 4 من الناس سامحونا فيهم، راهم يا ولدي هوك ناس يحبوا يعثروا البلاد، يحبوا البلاد يخلوها لتالي، والله لكم بتعثرون. والله كي تقولوا قالوا على، والله واحد صاحبي معايا في التنسيقية 22 مليار، أنا والله ما كبروليش ياسر، أنا 400 مليون أكهو، هو ضربوه ب 22 مليار، انا 400. انا تغششت على 4، هو قدروه 22، انا 400. استشويتها معناها، حتى يكذب لي على الاقل في حاجة باهيه، مش 400 و500. المهم لا علينا في التفاهات هذا، والله بحول الله نوعدهم لعاد باش نرد لكم. المهم راه بحول الله الناس الكل ايد واحده. الرخ لا، الحل ايه؟ اما الرخ لا، وكما قلتها مبكري ونعاودها، حتى هو التاريخ يذكر الشباب هذا اللي هم داروا حاجة عفوي، داروا حاجة عفوي، حتى يذكرهم بالباهي ولا بالخايب. قف، انتهى. راهو الرخ لا، والحل ايه؟ وان شاء الله تطاوين الكل واقفين مع بعضنا، ان شاء الله نواصلوا، خاطر راهي نعاودها بالله مرة اخرى، مش ضربه حظ راهي وقفنا مع بعضنا، راهو تطاوين مش ضربه حظ. حتى بعد غدوه، بعد غدوتين، يا حكومة يا حكومه، بعد غدوه بعد غدوتين ما تلبيناش مطالبنا ولا تلعبي بين يمين يسار كيما قبل، رانا لحظة تتلمد الناس هذه. اما احنا ماناش حابين نلووا نحطوا العصا في العجل. يا اخويا يا يوسف الشاهد، ماك شباب، الشباب هاو يا سيدي، الشباب يلقى في الحل معك. واما انت كون قد كلامك، قلت شباب وما نحبهمش اهل تطاوين واهل ترشنه واهل ترشنه، لا عاد تقولوا لنا لا الجود لا الكرم، لا أنا كرم لا زيتون، اعطونا حقنا. هانا بنمشوا فيه يا سيدي بالتسلسل واحدة واحده. ربي يوفق الجميع، وربي ان شاء الله يوفقني. وراه بالله راني زاد حتى ارد على الكلام هاكا، جماعة التنسيقيه يتعاركوا مش بعض. والله بحول الله امنيتكم هيك لان ماهيش باش تتحقق. اللي جماعة التنسيقيه دخلوا في خلاف لا لو خيان اليوم نتعاركوا، لا احنا وزراء نتعاركوا على المناصب، احنا غدوه بتنفض الدنيا هذه، تنفض، تمشي يخدم على روحك، امشي دي. ماناش نتعاركوا على الكراسي خويا، راه احنا ناس نخدموا في صالح جهتنا وباش نقعدوا احباب. والحمد لله على اللحظة اللي جمعتنا، احنا اللحظة اللي جمعتنا مع بعضنا اللي باش نخدموا البلاد هذه. المهم ما نطولش ليكم الناس الكل. الرخ لا، واو صاحبي ضو بالله اللي كتبوا لي متعارك انت يا ياسر. الرخ لا يا هذا صاحبي ضو اللي متعارك ليه اللي برشا فاجات يا شباب. وصاحبي سامي زاد، هذا صاحبي سامي وصامي يدور، وان شاء الله بحول الله يذكرنا تاريخ في حاجة باهيه. لا تحقق المطالب بتاعنا، والرخ لا، والرخ لا، وبحول الله منتصرين منتصرين عندكم.